بعد أن بقي وحده في الكهف، أدرك أن شيخنا يقوم بتعليمه عن طريق التفكر بخلقه، لذا أخذ الندم يأكل جوفه. نتيجة هذا الندم توجه إلى طريق تابتو. كان الشعر يملأ جوف الدرويش يونس، ولكن لم يتفوه بهذا الشعر. أول شعر لم ينطق، بل ألفه في قلبه. أنا أحبك أكثر من روحي، وطريقي لا يؤدي إلا إليك. أينما ذهبت تملأ داخلي، كيف أصلك وأنا ملك يديك؟ لا تسألني عني، أنا هو أنت. أنا في ذاتي وذاتي في راحتيك. يا إلهي أنت سلني ما تريد، أنا في قولي ولكن لا أريد. أنا من نفسي ظلمت بالذنوب، ما صنعت وأنا دوما للإله أتوب. أنت لي عيني ولي منك اللسان، أنت لي ما أحسنت منه اليدان. يونس المسكين في العشق العذاب، منك هذا القلب فالعشق ذاب. يونس عارف أنت خير العاشقين، ليس لي إياك بين المخلصين. الحبيب أذكره على قبري أنا، وسأحيا إنني حتما هنا، وسأحيا حتما إنني هنا. منذ متى تقومه؟ كم سنة وأنت تغلي في ذاك المرجل، لكنك لا تزال غير ناضج. ما هذه القشور؟ ما هذا التفكير؟ يشغلك حال الدنيا. حبك أخذني من نفسي، أنا بحاجتك أنت. أحترق على الماضي الحاضر، أنا بحاجتك أنت. لا أفرح بالغنى ولا يحزنني فقر، عشقك عزائي، أنا بحاجتك. العشق يقتل العشاق ويرميهم في بحر الضياع. أنا بحاجتك.